عائشة دي بقيت زعلانة عليكي. لو سمحتي ما تستاهلي الكلام الوحش اللي بيقولوه ديل والكلام كده. والله يا سموحه يعني. تسلمي لي، تسلمي لي يا يا قلبي رب والله. يحفظك. الله يخليك. انا سعيدة بيكي قوي وفرحانه انك طلعتيني guest معاكي، ويا حبيبتي يعني دايما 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 متقدمة ودايما متالقه، ويا رب ينصرك إن شاء دايما الله يا يا رب. حبيبه قلبي يا رب. ان شاء الله يا رب. اتشرفت بيكي يا وداير اقول رب. لك حاجة، شوفي الميراث بتاعك طالبيه طوالي، امشي السودان وطالبي بحقك. نحن حكومتنا عادلة جدا والله، ولما يعرفوك انت ام لايتام وزوجك متوفي وما عندك وظيفة وما بزول بيقول لك انت، يعني احكي لهم قانوننا. شفتي؟ انا رحت قبل اكتر الحرب دي قانون منصف في بشهر. الدنيا. انا بكون بدور على اي فرصة اني اروح السودان. انا بحب السودان وبحب اهل حبوبته وبحب خالاته، لان هو اتربى بصراحة، يعني اتربى في البيت الكبير مع الحبوب. هو ود حبوبه ما ود امه، يعني هو ود حبوبه، ربته حبوبته وخالاته. حتى انا لما بنزل في البيت الكبير، ما بنزل في بيت امه واخواته. يا يعني هناك سلام. بصراحة هناك حنينين معايا محنة. يعني كان في فرح، قلت لهم اوعوا تعملوا الفرح بتاع علا، علا دي بنت خالته، الا تقولوا لي يا جماعة. والله يا يا سماح حليلك. اتصلوا بيا قالوا لي فرح علا يوم الحنة يوم الجمعة والفرح السبت. الكلام ده قالوا لي ايه؟ قالوا لي يوم الاثنين كده، يعني فاضل 5 ايام. جريت حجزت تذكرتي، حجزت تذكره طيران يوم الخميس. حضرت الحنة معاهم الجمعة وحضرت الفرح السبت. يا سلام عليك. ورجعت بعد أصيلة ما حضرت. والله، أصيلة والله. فيعني انا بحبهم جدا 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 وما عايزه منهم بس انت الا ذاتك المحنة شفتي يعني. ظاهر عليك انت زولة حنينة كده وحبوبة، انت ذاتك تتحبي والله. حبيبتي تسلمي يا قلبي، تسلمي لي. ما الحنين ده تسلمي لي. بيكون ظاهر من كلامه. حبيبتي حبيبتي، انا ربنا يخليك يا رب. والله الاحساس ده لو ما موجود اي حاجة تانية يعني ما لها اي طعم. الزول ده لازم يكون عنده احساس وعنده رحمه بالاخر وعنده حاجات جميلة يعني. صح، انت لان انت من بتمشي كتر ما حبيتي ولد لما اتعلمت السوداني. طبعا السوداني صعب شوية على المصريين. السوداني ولا اي حاجة سودانيه انا بعشقها، اي حاجة اي حاجة. قلبي. الطقوس، العطور، الاكلات. ما بتحمل فيكم الهبشه، لو حد قال بس حاجة ما بس بتحمل بتاكلي فيكم الهبشه. اكلاتنا السودانية بتعمليها؟ طبعا باكلها وبحبها جدا كمان. يا سلام، واولادك برضو؟ لا، اولادي فيه وفيه، يعني عندي واحد ما له علاقة بالسودان نهائي رغم ان شكله سوداني pure. ايوه، بس ما في وعندي علاقة واحد بالمصريين اكتر. عندي واحد حنين حنين حنين، بيحب السودانيين وبيجي معايا، وانا رايحة السودان بيجي معايا. ده البكر يا الكبير. سلام، ما شاء الله، ربنا يخليك ان شاء الله وتفرحي بيه يا رب. يا رب يخليك يا سماح ويحفظ لك ابنك يا رب، وتاني تعرسي ولدنا من عندنا، وتاني تجيبي عيال ان شاء الله، يبقى اخوان، يبقى اخوات لابنك ان شاء الله يا حبيبتي. من عندكم؟ ايوه، ما بنخليك انت. لا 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 لا، توبة توبة. نوبي المرة دي تعرسي نوبي يا توبة، لا سماح. حب طيب. لا غرام لا خطوبة ولا عرس. لا نوبي. لا توبة. نوبي يا خلاص. نوبي يا سماح، ما تعرسي مصري. نحن مصريين. نوبي؟ المصريين ذاتهم ما بن نوبي اه. والله ممكن. من أسوان. عشان النوبيين قريبين لنا، يعني عاداتهم وتقاليدهم وطبعهم وحتى في حنينين شكلهم يا قريبين لنا وحنينين، ممكن والله. ان شاء الله، ان شاء الله ما إن شاء معروف الله يا المصير حبيبتي. يكون بعد كده، يمكن ربنا وتشوفي الخير. يمكن شنو يعوضك عيش ربنا بقى عمري ويرزقك كله الخير. كده ربي ناصف وخلاص. لا لا، ان شاء الله ربنا يسعدك وتكملي حياتك. لكن شفت الحياة ما بتبقى تاني الزول بيكون برا. ابيض ابيض، لا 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 لا، خلاص حرمتها. لا لا، ابيض انت ابيض ذاته ما بندور ابيض، ده اتجوزتيه ليه يعني؟ انا عليك عارفه. الله، احنا جيب بنحب بس جيب مني. جسمه جسمه والله بس. جسمك ناصف. جسمه والله عشان تجيبي الولد بس ده. اي والله، لكن انت عارف. نصيب. سبحان الله، زمانك زمان كان بيجونا في السودان بيبيعوا، يعني بالقصد بيبيعوا الالومنيوم وبيبيعوا ادوات الكهربائية وكده. والله العظيم كنت بعذبهم عذاب، بعذبهم عذاب في الدنيا دي. عندنا واحد شلت منه فرن، الكلام ده يمكن 2008، 2008 شلت منه فرن، والسخانات دي كانت يا داب طالعه عندنا في السودان، والافرام دي يا داب طالعه. المهم شلت منه فرن وشلت منه سخان بتاع الشاي ده. الولد ده يمكن 3 سنة حتى كفيته قروشه كده، بس لله ما بدوره. لا حول. كده بس. لا انت عارفة، حول. انا ما من عدم القروش، عندي القروش، لكن بقول شنو، والله الحلبي ده الليلة اعذب وعذاب، لما يجيني في البيت اكون قاعدة بقول لهم، بقول له سمح ما فيش، والله العظيم من كتر سبحان ما الله. بدور ما بدور النهائي. وشوف الجسمة سبحان الله. واتجوزتي. الجسمة لفت لفت رمتني فيهم. اه والله، اه والله. قسمة هي كل في الاخر قسمة مكتوب، ولا يمكن اليوم ذاك شيطاني كان كبير ما استخرته. لا، ومكتوب على فكرة، الحاجات دي ما أقدار قدرية، الحاجات دي قدرية. لا. والله انا لو بقول عملتي شنو ايه؟ الزواج اختياري نسيت اسمك منو؟ فايزة. فايزة. انا بقول شنو، لا، الزواج اختيار، وبعدين ربنا لا لا، بس هسي ما انت ممكن يكون والله. متقدم لك في وقت واحد خمسة، الخمسة ديل انت بتختاري احسن واحد فيهم، يعني معناها شنو؟ الزواج اختيار، ما قسمة ربنا كاتبه لك، ربنا بيسهل لك بعد كده، لكن انا بشوف انه اختيار. ممكن يكون فعلا اختيار، انت اخترتي بقناعات معينة يعني ايوه. او ساعتها الواحد سبحان الله بيكون اختيار شايف غلط. حاجة. انا اخترت اختيار غلط. لكن ما نصيب. مشكلة. نصيب، لكن انت صغيرة يا سماح، لسه بتحصلي الحاجات الحلوة لسه ان شاء الله. 35. صغيرونة والله، والله صغيرونة. حبيبتي. ما شاء الله عليك. قلبي والله، تسلمي لي، يا سلام عليك. ربنا يسعد قلبك. والله انا فرحت بيك واتشرفت بيك شديد، والله ما كان حبيبتي، وأنا عندي أكتر. ناس كده متابعين حلوين وجميلين وراقيين كده. انت راقية وانت عسل وانت ست الذوق وست البنات، يعني الله يحفظك يا رب. يا رب. الله يحفظك يا حبيبتي، ومحل ما تقبلي بتلاقي الخير ان شاء الله يا رب. ان حبيبتي شاء انا. الله، وان شاء الله باذن الله يوم نتلاقى. انت وين قاعده؟ وين في القاهره؟ انا في حته منطقه اسمها حلوان، لو بتعرفي حلوان. يا المعادي. سلام، حلوان. حلوة جدا حلوان. اه حلوان، قاعده في حلوان، لكن عندي بيتي في الساحل على طول كنت أمشي بيتي لها بالمترو. بيتي في العجمي، اه. في العجمي بس هنا بيتي في في العجمي في اسكندرية؟ الصيف، في اول الساحل بقى، قبل كرير، قبل مارينا واحد كده. ما شاء الله، خلاص ان شاء الحمد الله. لله. باذن الله نتقابل باذن الله. أو بإذن الرحمن يا حبيبتي. أنا شكرا ليك على استضافتك ليا وربنا يبارك فيك يا حبيبتي ويرزقك ويحفظ لك ابنك يا رب من جميعاً، حيث لا جميعاً. تحتسبي. جمعا يا رب حبيبتي العالمين. أنا. يديك الصحة والعافية، والله شرفت بيكي، شرفت بك تسلمي لي يا كثير. قمر. تسلمي، الله حبيبتي أنا. يخليك. تسلمي لي حبيبتي. تنوريني تاني وتالت بإذن الله. حبيبة قلبي، تسلمي يا رب، مع ألف سلامة. الله يسلمك. شوف ليه هسه ما وصلوني ولا حتى 50. يخسى عليكم، يخسى عليكم، ولا 50 تكبيسة ما وصلتوني. كنت وين في مطروح؟ كنت ساكن وين في مطروح؟ هنا ما في سودانيين، ما عندنا سودانيين هنا، أنا يمكن السودانية الوحيدة. كل اللي بيجي بيجي عابر مسافر قدام. صدقتوني لما قلت لكم لما نرفع قصتي ما بكبسوا لي نهائي؟ كبسوا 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 يا ناصف، تعال. كويس، تعال يا ميت شهيد، تعال، دار تقول شنو؟ تعال كبسوا يا جماعة، كبسوا لي. يا حجة. مرحبا يا حاج. خبر شنو؟ تمام. على الله شنو الحساد يا ميزان، احنا اقسم بالله قاعد اكبس لي ساعتين ولا 3 ساعة، قاعد ادق في الشاشة دي، بدق في الشاشة لما اصبعي ده وجعني انا والله. بس داير هند الامس ديك يا اخي، الامس كنت قاعد تتكلم معها، قالت عندها قروش ديك. ما لا دار تتبرع لها؟ وصلين. لا يا اخي، انا ما داير منها ولا جنيه والله. انزل كبس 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 كبس، برفع التاني كويس. لا لا، ما دايرة مشاكل كده، بس اللي بيحبني يجيني. لا مشاكل ما بعملها والله عشان البس يرتفع. شفت؟ عشان كده ما قاعد ارفعون. هسه عليك الله من امس كاسر رقبتك وتكبس وقست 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 عشان كلامك ده فارغ. هو ذاته وين نحظره؟ اي رسل رسل. انتوا دايرين اقعد لكم 3 ساعات 4 ساعات تتونسوا ببلاش وتقضوا زمن ببلاش. تسلم يا ما عرفت اقرا اسمك. اديني توكتوكات، اديني توكتوكات، التوكتوكات تقوي ليل بس بجد والله العظيم يا سودانية، بجد بيحبوا الفوضى، بجد فوضويين. تسلم، شكرا ليك. جيمس اسمك؟ شكرا شكرا، تسلم. شكرا ليك، تسلم تسلم. يا جماعة.